مزبوطه تماما. شلون في ابهدل من هيك؟ يخرب بيتك على الموديل، كل شيء بدك شيء بطيخه تعطبطها. هدول خبيتهم، قلت حالي بيلزموا. خدي طريق. ايه مدام. نعم. خطيب الآنسة كوثر. عندي مخطوبة؟ مخطوبة. لانك شمون؟ شو اخبارك؟ اهلا وسهلا. اهلا وسهلا، يلبسني على قطاطي. مرحبا، اهلا وسهلا. شايفك قبل مرة كان بيشتري من عندي بطيخ بالضبط، هات لك بوسه تعال. اهلين عم عمي فرح. دونك دونك مرت عمي على قطاطك. اهلا وسهلا. الداعي دبول، فرج دبول. حضرتك مين بلا صغرى؟ فريد جنفيس. جنفيس، اهلا وسهلا. انتم بيت جنفيس معروفين، شلون اشهر من نار على علم، بس انو فرع من العيلة، ابو قلم ازرق ولا ابو قلم احمر؟ اخضر. اخضر، اكيد حرمتك، شلونك خالي؟ قول مدامتك، مدامتك مو حرمتك. ايه ما فرقت. اهلين وسهلين، اهلين شمون. اهلين وسهلين. يبعت لك فقلج نصفي. هي البرقية تبع الست يلي ولدت مو باسم فرج؟ ايوه مزبوط، هي اختي حسنية ولدت امبارح وجابوا صبي طهروه امبارح. عيبتين طهروه، عيبتر عيبتر. Ну, пап, пожалуйста, он вежливый, хороший, я его люблю. لبلو لي على قامتي بتحبني. تعال بلو، تعال لك، تعال امسك. شو هاد؟ امسك. بزر؟ لا ما بدي شكرا. لك دوار القمر هذا كثير ظريف، ما بدك؟ معي وياه بجيبتي، ما بدك؟ امسكي انت. ما بدي. لك امسكي طيبين. ما بحب البزر، ما بدي. لك مو مبلولين، بس ايدي عرقانة عليهم، ما بدي. راح قلبك دوا الفسفوس. يسرقوا بدنك الهي. قومي معي يا جماعة، عن اذنكم شوية بس. قدامي. منين اجاني هذا؟ انا منين اجاني هذا؟ يا حبيبي فرجحني قدام الجماعة، روحي اردفيه، اعملي لك شي فنطي خليه يروح. ما دخلني انا، ما دخلني، كلكم علي. تعي خليه يروح بلا ما يفضحني ويعمل له شي فنطي، روحي اوان. هلا ابو ثابت مهوين بنوب، لسه ما صار له 7 اشهر طالع من الحبس، بس ظل ولد. مين هو ابو ثابت؟ ابو ثابت جوز اختي حسنية، هذا اللي بعت البرقية. لك صحيح جمول، عمك ابو شاهين بيسلم عليك كثير السلام. عندك عم؟ لكان عمو ابو شاهين احسن ضريب موس بالبلد. لك شو شوفك بابو شاهين؟ شو خطر على بالك هلا؟ ذكرني فيه لانه كان هو وابو ثابت جوز اختي حسنية بالسجن بفرد قاووش. امان يا ربي امان، عمك بالسجن يا جميل. عمي ياما ياما بالحبس مظاليم. ياما؟ ليش مو عامل شيء؟ لا مسكين مو عامل شيء، شغلته جنحة، مو مثل حكايتي انا وجميل شغلته. مسكين قاتل قتيلين دكوه بالحبس حكموه مؤبد. إيه لازم يعدموه كمان. يا عليك شو قاسية، بتحبي الفاينة، ليش يعدموه؟ عيار القتيل 12 سنة، اضربيهم باثنين 24، بس المحامي تبعه كان خرندعي. يلا يا جماعة اسمحوا لنا، اسمحوا لنا، نحن ماشيين. هيدا قاق قاق gidelim هيدي هيدي مو عائلة مو عائلة. فتح بردانة يا فاوي. عمي هيدي عمي هيدي خليكن قاعدين. بكير يا جماعة. أبوك يا التمثيل فرطة. الله لا يوفقك، الله يدر لك بركة. اضربه لا عينك لشيلها. لك بس انت ويا ليش هيك عملت يخرب بيتك؟ لك طولي بالك مرت عمي، عم ضرب كف فوق ما نحن عملنا كل هالقصة مشانك. تعا ابو كيروز، تعا كمان الشغلة فيها ابو كيروز. تعا احكي لهم، تعا. خرطوش فردك مدام، لك مدام نحن عملنا هالشغلة كلياتها أنا وكوثر وفرج مشانكم، أنا بالإني بحبكم خايف عليكم. هذا فريد جنفيز واحد نصاب، أنا كنت أشتغل عنده بحارس ليلي، شوفوا بالليل شو عم يعبوا وشو عم يفرغوا، أساسا في دعوة ضده وهلا بده يحجزوا على كل أملاكه. يعني فريد جنفيز واحد نصاب. حطوا الشارع.